Bonjour bonjour، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. قولوا لي بلي توحشتوني، قولوا لي بلي توحشتوني. والله العظيم غير ما انا توحشتكم. يعطيكم الصحة على كامل vos messages. والله العظيم ما راني نقدر ن répondi على كامل les messages. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، les messages كمية الحب اللي تلحقني و les messages اللي هم يلحقوني و la positivité اللي راهي عندي ماشي normale. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. وصح عرفت قيمتكم وعرفت شحال نحبكم. يعطيكم الصحة وربي يعطيكم ما تتمنوا. والله العظيم غير دعيت لكم ومازلني ندعي لكم وراني رايحة نقعد ندعي لكم ان شاء الله باذن الله. المهم انا كانت عندي خدمة وكانوا عندي صوالح لازم ن régler هم، ايا خرجت اليوم وقلت je profite، comme عندي شوية وقت قلت je profite نحكي لكم، parce que والله العظيم غير يبعثوا لي l'agence، الوكالة اللي رحتي معاها، وين رحتي وكيفاش رحتي وكذا ومنا ومنا. En fait حنا رحنا للمدينه، قعدنا 3 ايام في المدينة والباقي كامل كملناه في مكه. هادو ما كامل رحت مع l'agence واسمها E3 Voyages. انا وراوها لي، ما نكذبش، وراوها لي وقلت لكم عمره رحت بدراهمي انا. هذه ماشي collaboration، هذه ماشي collaboration، هذه هي محبة خاطر راني رايحة ن partager ها برك باش يكون على بالكم باللي surtout les agences، surtout les agences، كي تخرجوا مع agence pardon وتصيبوا كامل واش قالوا لكم هنا في الجزائر تصيبوه لهيك، عرفوا باللي هاد surtout في العمره، surtout في العمره، parce que باش ت gérer حاجة في العمرة والله العظيم غير ماشي كامل حاجة سهله، ماشي كامل كيما t'imaginer. والحمد لله كيما قالوا لي l'hôtel، قلت لكم باش ت gérer حاجة في العمرة والله العظيم غير presque impossible، parce que الله يبارك ما شاء الله هذيك البلاصة ما تفرغش، الغاشي الناس يجيو من كل بلاصه، وباش تمشي groupe وباش ما يتبحر لك حتى واحد وكلش bien organisé. راني نقول لكم ما شاء الله ما شاء الله. شتو واش قالوا لنا هنا في الجزائر، واش كانوا قالوا لنا؟ انا ما نكذبش عليكم، كي قالوا لنا قلت sûrement زعما ماشي كاع هكا، الواحد يروح يدير المناسك تاعو ويعاود يولي. Mais والله العظيم غير واش قالوا واش لقينا. قال لك تروحوا كذا l'hôtel الفلاني، رحنا l'hôtel الفلاني، تدخلوا الساعة الفلانيه، تدخلوا الساعة الفلانيه، ي réserver لكم في البلاصة الفلانيه، رحنا. شوفوا ما كاش حاجة قالوها وزعما zappi ناها وما درناهاش وقال لك لا لا ما درناهاش، لا لا دار retard، لا لا. Parce que كنت نشوف تما وكنت نشوف les agences تاوعنا هكا تما كيفاش كانوا genre ي zapper هكا خرجات، ي zapper زعما انا رايحين يديروا ال retard بزاف، genre تسمعوا الهضرة هكا تتلاقاو بناس يبداو. المهم الناس اللي ما تعرفش كي تخرجوا مع agence، surtout كي تروحوا للعمرة تقعدوا 15 يوم. انا كيما انا قعدت 15 يوم وتستقام لكم moins cher، هذه حاجه. وهاد l'agence تحسب بزاف بزاف moins cher ويعرفوا très bien، genre شتو المدينة يعرفوها زنقه زنقه ومكة يعرفوها تاني حومه بحومه. Voilà voilà. انا ما نكذبش عليكم، شغل حسيت روحي دوكا لو كان نروح وحدي نعرف نروح وحدي، parce que c'est bon تعلمت كلش مع هاد l'agence في 15 يوم، parce que كانت bien organisée، اليوم كدا اليوم كدا اليوم كدا اليوم كدا. Même كي درنا العمرة تاعنا c'était bien، درناها في الليل كانت البرودة وقت الفجر. اني نقول لكم والله العظيم والله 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 يا هاد l'agence E3 شتو تاع لو كان نزيد نروح للعمرة وجميع واحد يسقسيني على agence تاع عمره نبعتو مع E3، نقول له روح ل E3 وعينيك مغمضين. ما شاء الله الله يبارك. Apparemment عندهم même service وقيله par facilité. L'essentiel باش ما نطولش عليكم، voilà هذا هو ال voyage. كانت دوكا راهي بزاف بزاف moins cher، parce que راهم ي profiter تاع قبل رمضان. على بالكم بلي تاع رمضان تطلع شوية automatiquement، parce que رمضان وكاع حاجة بزاف هايلة تاع رمضان. Mais انا préfér يت باش نروح قبل رمضان، parce que رمضان بزاف الغاشي، قلت نروح قبل رمضان و je profite، parce que انا la première fois تاعي. Mais الا ما كانش la première fois تاعك تقدري تروحي في رمضان، parce que في رمضان يقول لك تعتبر حجه. Donc ان شاء الله، شوفوا ان شاء الله ربي يقدر جميع واحد راهو حاب يروح، ان شاء الله يا ربي يلحق جميع واحد لهذيك البلاصه، parce que والله العظيم غير شتو تاع دوكا راني متوحشتها. ولو كان يقولوا لي وجدي كابتك هاي نروحو، اقسم بالله العظيم غير نروح العيا كاع اللي راهو فيا ونروح، parce que تما ما تحسوش كاع. كي تدخلوا صح كي تدخلوا تحسوا بهذاك العيا، mais كي تكونوا لتما والله ما تحسوا. المرشدين تاعهم ما شاء الله الله يبارك ما شاء الله يفهموكم كلش. خلاص خلاص. نولو ان شاء الله، نولو نولو نولو، خلاص نعاودو. نعاودو نولو ليها ان شاء الله. اليوم تشوفوا عبيد كاكو راقدين كامل، راح نصلوا الفجر. imaginez ملي جينا لمكة وحنايا، اقسم بالله العظيم غير الحمد لله الحمد لله الحمد لله. ملي جينا وحنا متمنين طيح الشتا، دوكا يطيح الشتا. باش عايش بالكم بزاف، mais راهي طيح. شوفوا حجابي، خصنا نطلعو شويه باش ما يشمخش من تحت. هذا يبدا، دوك ندور لكم لاكم تشوفوا. تليفونك تزرزق.